يقول سمعت أبي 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 يقول سمعت علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول وقد سئل عن الحنان والمنان فقال الحنان الذي يقبل على من أعرض والمنان الذي يبدأ بالنمال قبل السؤال. وفيه كالخطيب البغدادي قال أخبرنا أبو الفرج عبد الوهاب بالنسب المذكور إلى أكيلة بن عبد الله التميمي من لفظه يقول سمعت به إلى علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول يهتف العلم بالعمل فإن أجابه وإن لم فعلا 40 حديثا مسلسلة بالأشرف في غالب سندها وفيه 7 آباء في نسخ و14 آباء في نسخ. قال الفقيه ولي الله يعفي عنه شافاني أبو الطاهر عن نبي الشيخ إبراهيم القردي قال أخبرنا الإمام زين العابدين بن عبد القادر قال أخبرنا الإمام زين العابدين بن عبد القادر الطبري الحسيني المكي رحمه الله تعالى إجازة عن والده محي الدين عبد القادر بن محمد بن يحيى بن مكرم عن جده يحيى بن مكرم بن محمد محب الدين اللقيط بن محمد رضي الدين اللقيط بن محمد محب الدين الأوسط بن شهاب الدين أحمد بن رضي الدين الكبير عن جده المحب اللقيط عن أبيه الإمام أبي بن محمد عن أبيه شهاب أحمد عن أبيه الإمام رضي الدين إبراهيم بن محمد بن إبراهيم بن أبي بكر بن محمد بن إبراهيم بن أبي بكر بن علي بن فارس الحسيني الطبري قال أخبرنا الثقة الصدوق وأبو القاسم بن عبد الرحمن الحرمي المكي في الحرم الشريف أخبرنا السيد الشريف بقية سادات بعلم فخر الدين أبو جعفر أحمد بن محمد بن جعفر الحسيني قال أخبرنا به الإمام سراج الدين محمد بن علي بن ياسر الأنصاري عن السيد الفاضل بقية السادات ببلغ أبي محمد الحسن بن علي بن الحسين بن عبيد الله بن محمد بن عبيد الله بن علي بن الحسن بن الحسين بن جعفر الحجة بن عبيد الله الأعرج بن الحسين الأصغر بن علي بن زين العابدين بن الحسين الصفر بن علي كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنهم سماعا للأنصار من لفظ سنة 752 قال حدثني والدي أبو الحسن علي بن أبي طالب عن الحسن سنة 66 و400 قال حدثني والدي أبو طالب الحسن النقيب سنة 34 و400 قال حدثني والدي أبو علي بن عبيد الله بن محمد قال حدثني والدي أبو الحسن محمد الزاهد قال حدثني أبو علي والدي عبيد الله بن علي قال حدثني والدي أبو القاسم